بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبناتي كليات الطب، الكليات الصحية، الدراسات العليا، الزملاء الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بالنجاح والفلاح والصلاح والتوفيق إن شاء الله. اليوم إن شاء الله حديثنا where to listen for lung sounds، أماكن سماع lung sounds. مبدئيا عندنا الرايت لانج تتكون من superior lobe، middle lobe، inferior lobe. في بينهم two fissure، horizontal fissure وoblique fissure. oblique fissure هيفصل السوبيريور لوب على الانفيريور لوب. يجي الهوريزونتال فيشر يفصل لي السوبيريور لوب على الميدل لوب. يبقى انا عندي الرايت لانج تتكون من سوبيريور لوب، ميدل لوب، انفيريور لوب. الليفت لانج عبارة عن تو لوبس، superior لوب وانفيريور لوب. مبدئيا ان عندي هسمع السوبيريور لوب فين والميدل لوب فين والانفيريور لوب فين، ده في الرايت لانج، ومعاهم الابكس اوف ذا لانج. انما الليفت لانج ازاي هسمع فين السوبيريور لوب والانفيريور لوب؟ عشان نسمع الحاجات ديت لازم يبقى عندي لاند مارك معروفه. اللاند مارك المعروف عندي how to count the reps، how to count the reps، ونزلناها قبل كده نحاول نرجعها. لكن الملخص بتاعها ادي سوبرا ستيرنال نوتش او جاجولار نوتش، ستيرنال انجل، بودي اوف ذا ستيرنم، زي فايبروس. ادي البارتس بتاع الاسترنم. انا اللي يهمني هنا الستيرنال انجل. ادي الستيرنال انجل هحدد منها how to count the reps. الاسترنال انجل عبارة عن جانكشن بين المانوبريوم والبودي. مركزين؟ ده احنا بنقول ملخص سريع كده. ماسك فيها على طول الجانكشن دي السكندري. يبقى انا كده عندي لاند مارك واحد واضح اهو. اما انزل من الجاجولار نوتش او السوبرا ستيرنال نوتش على المانوبريوم واحس بريدج موجود، يبقى انا كده في الاسترنال انجل اللي هي قبال السكند ريب. فوقها فيرست ريب اهوت في الصوره، ثيرد ريب، فورث ريب، فيفث، 6، 7، 8، 9، 10. حددت تاني الريبس دلوقتي اقدر احط الاريا بتاعتي اللي انا عايز اشوفها في اللنج، سواء ايبكس، سواء سوبيريور لوب، سواء ميدل لوب، سواء انفيريور لوب. وده ملخص القصة اللي احنا هنمشي فيها دلوقتي. الغرض اللي احنا هنتكلم فيه النهارده اسكالتاتوري تريانجل
ايه هي الاوسكالتاتوري تريانجل والاماكن اللي احنا هنسمع فيها اللانج ساوند. يلا بينا يلا بينا. اللي انا شايفه دلوقتي هنا المثلث ده اهو بنسميه اوسكالتاتوري تريانجل. ادي الاوسكالتاتوري تريانجل، ادي الاوسكالتاتوري تريانجل. الباوندرز بتاعته ايه؟ انا عندي عضله كبيره بنسميها لاتيسماس دورزاي وترابيزيوس ورومبايدس ميجور، ماشي؟ ورومبايدس ميجور. يبقى انا عندي دلوقتي بلو اهوت، بلو هلاقي الابر بوردر بتاع اللاتيسماس دورزاي ميديال، هنا هلاقي ايه؟ الترابيزيوس. لاترال الميديال بوردر اوف ذا سكابيول، الفلور الرومبايدس ميجور ماسل. ادي الاوسكالتاتوري تريانجل، ادي الاوسكالتاتوري تريانجل. اوسكالتاتوري تريانجل باوندد اهي، باوندد بلو. ادي الابر بوردر اوف لاتيسماس دورزاي ميديال lateral border of trapezius، lateral medial border of the scapula، فلور اللي هو جوه هنا رومبايدس ميجور ماسل، 7 ريب، 7 ريب، 7 ريب هنركز هنا، 7 ريب وليس 8 وليس 9، 7 ريب، 6 and 7 intercostal space. ده الفلور بتاعها. ديت is a best site for hearing of bracing and gastric sound. ده best site. لما الاسكابيولا هنا rotate into this position، الروتيشن بتاعها دهوت هيديني الميديال بوردر اهو، هيبقى ماشي مع الاوبليك فيشر اوف ذا لانج. لما السكابيولا روتيت، الميديال بوردر اوف ذا سكابيولا روتيت، هيبقى بارل تو الاوبليك فيشر اوف ذا لانج، ماشي؟ هتبقى ده هيبقى ايه؟ جايد، مؤشر او علامه لتحديد السوبيرو لوب من الانفيرو لوب. ادي السوبيرو لوب وادي الانفيرو لوب، اللي فاصل بينهم الاوبليك فيشر اللي هيبدا من ثوراسيك رقم 4 فيرتبري سباينس بروسيس، سباينس فيرتبري اوف ثوراسيك 4. ديت كده عرفنا الاوسكالتاتوري تريانجل. خليك لماح اقول لك الاوسكالتاتوري تريانجل الباوندرز بتاعتها ايه؟ تقول لي بلو ابل بوردر اوف لاتيسماس دورزاي medial lateral border of trapezius muscle lateral medial border of the scapula floor تقول لي rhomboides major والسيفن ريب والسكس والسيفن انتركوستال سبيس. وديت احسن مكان تسمع فيه الايه؟ البريسنج. لما الاسكابيولا هنا بقى بنقول روتيت في هذه البوزيشن، ده جايد لاين قبال الاوبليك فيشال اراتور اللي هي هيفصل بين السوبيريور لوب والانفيريور لوب. ايه لماح؟ يلا بينا. ادي الاوسكالتاتوري تريانجل، اوسكالتاتوري تريانجل. هنا بقى هنسمع فين اللوبس اوف ذا لانج.
عند الابكس اهي، الابكس اوف رايت والليفت above middle third of the clavicle، above middle third of the clavicle. ادي الابكس على الرايت وعلى الليفت، على الانتيريور وعند البوستيريور above اهو، ده middle third of the clavicle. طيب بعد كده من الصورة الواضحة قدامنا ديت عند السوبيريور لوب اهو، لسه السوبيريور لوب هسمعه فين؟ هذا الفيرست سكند سيرد انتركوستال سبيس، هذا الانتيريور فيو فيرست سكند سيرد، فيرست سكند سيرد هتسمع فيه ايه؟ السوبيريور لوب سواء رايت او ليفت، فيرست سكند سيرد، مينلي في السكند فيرست سكند سيرد، ادي السوبيريور لوب. الميدل لوب فورث وفيفث، فورث وفيفث، ادي الميدل لوب وادي الميدل لوب، ادي الميدل لوب، ادي الميدل لوب. ماشي كلام؟ بعد كده الانفيريور لوب، الانفيريور لوب احنا قلنا فورث وفيفث 6 7 8 اهو، بتسمع اهو 7 6 8 و9 كمان، ادي الانفيريور لوب. ماشي؟ كل ده على الانتيريور فيو. الانفيريور لوب اهو فيفث فيفث 6 7 8 9. طيب نخش على البوستيريور فيو. البوستيريور فيو في الصورة قدامنا واضحة اهو، الابكس اهي، الميدل سيرد، السوبيريور لوب ذا سيم والانفيريور لوب ذا سيم. ماشي؟ ادي سوبيريور لوب اهو، عد 2 3 4. ماشي؟ 2 3 4. خش على الانفيريور لوب، شوف الانفيريور لوب هتبدأ 5 من 5 6 7 8 9. يلا بينا. عرفنا كده، حددنا كده انتيريور فيو وبوستيريور فيو. انتيريور فيو سمعنا الابكس، سوبيريور لوب، ميدل لوب، انفيريور لوب. ايبكس، سوبيريور لوب، ميدل لوب، انفيريور لوب ديت على الرايت سايد. اما على الليفت سايد سوبيريور لوب وانفيريور لوب. هذا البوستيريور فيو ايبكس، وهذا السوبيريور لوب، وهذا الايه؟ الانفيريور لوب. ايبكس، ميدل لوب، inferior lobe، superior lobe، inferior lobe، superior lobe. الانتيريور فيو عموما على الرايت سايد اهوت هنشوف ايه؟ superior apex، superior lobe، middle lobe، inferior lobe. على الليفت اللي احنا شايفينه هنشوف ايه؟ superior lobe وانفيرور ايه؟ lobe. البوستيريور فيو على الجنبين اهوت. ماشي؟ نبص سايد، ادي السوبيريور لوب، ايبكس، سوبيريور لوب وانفيرور لوب على الجنبين. الميدل لوب مش هنشوفه على البوستيريور فيو. ادي الانفيرور لوب، ادي الايبكس، ادي السوبيريور ايه؟ لوب.
اللاترال فيو، اللاترال فيو شايفين اهوت، سوبيرو لوب، ميدل لوب، انفيرور ايه لوب، سوبيرو لوب ماشي، ادي الاوبليك فيشر اهوت، وبعد كده انفيرور لوب اوبليك فيشر فصل السوبيرو لوب على الانفيرور لوب. خليك لماح، يلا بينا. سوبيرو لوب على اللاترال فيو، ميدل لوب، ادي انفيريور لوب، يلا بينا. ماشي يا شباب، مفهوم لغايه كده؟ يلا بينا. ادي ايه؟ ميدل لوب واوبليك فيشر. هنا برضه نفس النظام، الشيست وول اهوت، البوستيريور فيو، ابدكت اهوت على البوست سايد، سوبيريور وانفيريور لوب، واللي فصل بينهم الاوبليك فيشر، ادي الاوبليك فيشر اللاند بار. لما عملنا روتيشن للاسكابيولا ماشي، الاوبليك فيشر ظهر وقسم لي السوبيريور لوب على الانفيريور لوب. هنا على اللاترال فيو، اللاترال فيو ماشي، الرايت ارم ابدكت، شايفين سوبيريور لوب موجود، ميدل لوب، انفيرور ايه لوب. وهنا اللي قسم لنا هنا دلوقتي، عندي هنا اوبليك فيشر ماشي، قسم السوبيريور لوب على الانفيرور لوب، جه قبله الهوريزونتال فيشر، هوريزونتال فيشر حدد الميدل لوب من السوبيريور لوب، والاوبليك فيشر فصل الانفيريور لوب من الميدل لوب. يلا بينا، يلا بينا يا شباب نركز في ديت. يبقى انا عندي هوريزونتال اهوت، وهنا اوبليك، وموجوده هنا الميدل لوب. يبقى الهوريزونتال فصل الميدل على السوبيريور، والاوبليك فصل الميدل على الانفيريور لوب. يلا بينا. دي الصوره قلناها قبل كده للتذكره برضه، تقولها مره واثنين. يلا، ايبكس، ميدل لوب، انفيريور لوب، سوبيريور لوب، انفيريور لوب، بتسمع هذا الكلام، وادي السوبيريور لوب. وعملنا الجدول الجميل ده نوضح فيه كل حاجه عايزين نحددها. ايبكس اوف رايت اند ليفت لانج above middle set of the clavicle، above، ده في الانتيريور فيو. البوستيريور فيو نفس النظام، الميدل سيرد اوف كلافيكل، lateral فيو الميدل سيرد اوف ذا سبتف. السوبيريور لوب اوف رايت وليفت، سوبيريور لوب اوف رايت وليفت هشوفها فين في الانتيريور فيو؟ في السكند والثيرد، فيرست وسكند وثيرد انتركوستال سبيس. ادي السوبيريور لوب، ده في الايه؟ ديت في ايه؟ في الانتيريور فيو. طب البوستيريور فيو فيرست وسكند وثيرد برضه انتركوستال سبيس، بس هيبقى عندي هنا حاجه مميزه بقى في البوستيريور فيو، above the oblique fissure، above the oblique fissure. لما عملنا روتيشن للميديال بوردر اوف ذا سكابيولا ظهر الاوبليك فيشر. اللي فوق الاوبليك فيشر السوبيريور لوب. الاوبليك فيشر مهمه جدا فيه، بنقول ان هو used as a guide for determining superior and inferior lobe of the lung. ده في البوستير فيو. اللاترال فيو، اللاترال فيو السوبير لوب برضه هنسمعها في الفيرست والسكند والثيرد انتركوستال سبيس. بعد كده عند الميدل لوب اوف ذا رايت لانج، الميدل لوب اوف رايت لانج في الانتيريور فيو، في الانتيريور فيو رايت lateral fourth and fifth intercostal space، او هنقول رايت fourth and fifth intercostal space بس lateral شويه. البوستيريور فيو الميدل لوب ماشي not visible، انما عند الانتيريور فيو
right fourth and fifth intercostal space. اللاترال فيو right lateral fourth and fifth intercostal space. يبقى احنا عندنا هنا الميدل لوب في الانتيريور فيو هشوفها في 4 و5 انتركوستال سبيس. بوستيريور مش هشوفها. اللاترال ماشي هشوفها في اللاترال فورس رايت لاترال فورس اند فيفث انتركوستال سبيس. الانفيريور لوب هنشوفها فين؟ الانفيريور لوب اوف رايت والليفت لانج ماشي. فيفث والسكس والسفن والإيت and ninth intercostal space. 5 و6 و7 و8 و9 intercostal space mainly في 8 ادي الانفيريور لوب. نفس النظام البوستيريور فيو 5 و6 و7 و8 و9 intercostal space mainly 8 وبلو ذا اوبليك فيشر اللي هي روتيتد ميديال بوردر اوف ذا سكابيولا. الانفيريور لوب في اللاترال فيو هشوفه برضه في 5 و6 و7 انتركوستال سبيس. ديت نحفظها ونركز فيها ونحاول نطبقها على الكل. يلا بينا. شكرا جزيلا لحضراتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.